السلام عليكم، حياكم الله يا ملزلزين يا مكلبزين في الحلقة السابعة من Resident Evil 5. قبل لا نبدأ في الحلقة راح نعلن اسم الفائز في التحدي اللي ذكرته في الحلقة السادسة. قلت اللي يجيب أول مرة قلت فيها حلوة وجميل وملزلز راح نعطيه شريط Uncharted 3 على PlayStation 3. طبعا اخذت اجابات الملزلزين كلها وسويت عليها قرعة وظهر معي اسم الفائز، راح تشوفونه في الأعلى. ملزلز يا ليت تتواصل معي من خلال تويتر ونتفاهم على كل شيء. الآن خلونا نكمل حلقتنا ونقول بسم الله. المصانع بعد ما فجرها محمد هنيدي وحط رجله، اصبر يا ابو هنيدي. هذا انا ماني قلكم غاثني غثه ال online مين والناس نايمين. طيب okay، نبي نبيع جواهرنا كلها. طيب المسدس الصغير يحتاج الى التطوير. طيب نطور في هذا، ايوه، ونطور في المخزون. يا سلام عليك، هذا لا مو مهم. هذا ضروري. ولا وفر فليساتك، وفر فليساتك. يوم من الايام تحتاجها، تبي تطور، تبي تسوي لك شيء، تقول يا ليتني ما دفعت. صح، واحد يحسب الامور هذه. يلا اطلع. What happened to Irving? Well, he can't have gone too far. Josh. Thanks. Thank you later. We got company. I'm on it. We got you coming. خلصنا من الدبابات، جتنا القوارب. هلا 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 بالشباب، كيف الحال؟ مساكم الله بالخير يا ملزلزين. ايوه ارقد انت وياه، يلا نوم نوم يا ورع. اخس اخس، ما ذبحناكم. يتهيألي اني ذبحتهم ولا هذا قارب جديد؟ ها اسماعيل، عساني يمكن مغطي علينا ما يشوف. ها ايوه، انا فين ال sniper؟ ايوه مات. قل والله راح. الله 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 الله، بوابة. ان شاء الله ان شاء الله يبينا نفتح البوابة. هيا ليل في طيور. والله اللي احنا مع الطيور اللي ما بتعرف ليها خرطة. مسدس يا كلب يا طير، انزل انزل انزل. ان شاء الله القاضية. اديني القاضية في الحتة الفاضية. لا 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 لا، الله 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 الله. تعال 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 انت وخويك، تعال. اصبر اصبر دقيقة. يخرب بيتك. لا تعالي تعالي، اعطيني اعطيني هذه. اخلصي واخري. اصبر اصبر دقيقة. يخرب بيتك. يلا ارقد. راعي المولوتوف. هيا الكلب هيا الكلب. يلا بنت، خلينا نتعالج. انا عادي، احنا اخويا. يلا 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 نفتح البوابة للخبل خوينا الثاني بعد ذا. هذه اللي مدقرة لنا، شفتوها؟ طالعينك شنو؟ خذ الفلوس واخلصي. ورع وراه ما ترقد يا ورع، ما وراك مدرسة، ارقد. الطير الضربة القاضية، اديني القاضية في الحتة الفاضية. ارقد. يلا يلا يلا، مشينا مشينا، احنا فاضيين اصلا. فاضي انت تروح تضرب الطيور يا ولد قروشة. امشي امشي. اسماعيل اسماعيل، امشي امشي. امشي امشي، روح روح. الطيور وزلايب فوق، امشي امشي. روح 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 ابو سرور، امشي. ان شاء الله ما تعصب، بس عصبي عصبي يا ولد. هد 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 العيد. لا لا ان شاء الله. يقول دنقو دنقو، والله انه يحبنا يا بيلا قناص، يا بيلا rifle. ابو اسماعيل هد هد السرعة يا ابو اسماعيل. القنيصه هنا. الله يستر من، الله يستر من، الله يستر من. اضربي اضربي. لا سواها. ان شاء الله اني بخير يا رب، اني ما مت. يلا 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 يلا، نبي عشب نبي عشب، نبي نتطبب نبي نتطبب. الحمد لله في عشبه في عشبه، خلني اكلها علي بالف عافية. الحمد لله العشبه ذي طعمها رهيب، زي النعناع زي النعناع. اقول عشق عشق. كمل كمل. ايش في صفط هنا؟ في بوابه ثانية. اي والله في. ها ها مدافع. اسماعيل طف طف الموتر، طف الموتر، طف القارب، طف طف لا يسمعونا. إن السياسة تقول عطى البنت القرنيت واخذ هذه وادمجها مع اللي هناك. فكر فكر يا مدير، شغل مخك. اثنين يا ليل الليل. اوه مسرع، وصلوا مسرع. اشتغل المدفع اشتغل المدفع اشتغل المدفع. يا ويل البنت طاحت. بسم الله عليك بسم الله عليك بسم الله عليها. الله الله الله، هذا عاد غبي. ولا اجيك. الله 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 الله، وين وين اللي يرمي؟ الغبية. يلا اقول خلي عني الشكر والعرفان الحين، بعدين بعدين تفهم. خليه يموت الكلب راعي الدرميل هذا. لا اذا صوب عليه. تعال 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 تعال، يمديت ولا ما يمديت؟ شكل ما يمديها. شلون الحين؟ يلا تعال الحين تعال الحين حلها. شلون تروح للنبت اللي هناك؟ يلا خذ النبتة. تعالي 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 تعالي، ارجعي ارجعي تعالي. ها سلم. خلنا نتطبق. لا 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 لا، يا النكبة يا النكبة، ايش سويت انت؟ جيت عندهم. لا مو انت تعالج نفسك. شوف الغبية راحت فوق نكبتني. شلون الحين؟ يمدي يمدي ما عليك، يمدي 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 الزمن، يمدي الزمن يا عبد الله. كريس ودع الملاعب. الكلب لازم اجيه راعي الرشاش اللي فوق ذا. اصبر اصبر، والله اني شايلها لك، والله اني شايلها لك. قل غيرها يا ابو سرور، قل غيرها يا ابو سرور. وين رجعتنا انت؟ وين رجعتنا يا ورع؟ رجعنا عند النقوص اللي هنا. ها ابشر. مات الغبي. شفته شفته شفته، لا تصير مزعج. وين ايوه خذ يا ورع. مات بعدي. وين خذ. ما وراك انت وراك مدرسة. خرب بيتك. المنطقة ذي خطرة، ما تجيها الا انت خلاص مودع. وانا ايوه ان شاء الله يقول انتم عليك تعرفون وش تسوون. نعرف وش نسوي. امشي. قسم بالله ان الطاقة ما تساعد. خلها على الله بس، خلها على الله يا عبد الله. okay معي. تعالي. اخلص ولد. هذا علاج طبي سريع المفعول. ايش السواد الحين؟ الخطة يا عيال، الخطة يا عيال. الليل اللي ها اقعد اقعد. والله يا بينا. نوصك. خاف يجي واحد كلب يستلم مكانه. اصبر اصبر اصبر. بالراس. خلاص خلاص اطلع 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 يا كلب. كلب ما يسمع كلامي. يا ليلى الدودة، يا ليلى الدودة ليلى. اعطيني اعطيني. ارقد. نسمع حنا كلام الملزلزين، صحوني واسمع نصيحتهم. خاف احد يجي يستلم مكان الرشاشات، تصير ترى في ارقى الالعاب صارت، ما تصير في هذه. هش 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 ولا كلمة. هلك وين؟ هلك وين؟ ما وين هلك؟ ما بنغالية حنا. تعال تعال تعال. يلا روحي روحي، خلهم يكفخونك، مالي شغل انا برا الموضوع. حلو حلو يا الكلب، يا الغدرة، هيا الغدرة. شو مصحيك ها؟ شو مصحيك؟ إجازة. ما عندي إجازة. يلا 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 مشينا مشينا بس. جوي تراكضون الطيور. والله اللي احنا مع الطيور اللي ما بتعرف ليها خرطة. هقول اسماعيل يا ولد يا ولد يا ولد، دقيقة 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 دقيقة، انا ما رحت هناك. بالله بالله شوي صديق، وخر شوي. هلا والله، وين الناس؟ فلوس بلاش فلوس. ليه كذا؟ الله، ما حد يشوفك كذا، ما حد يشوفك كذا. خلاص خلاص مشينا مشينا. قسم بالله كرهوني في المكان، كرهوني في المكان. القاضية، اديني القاضية في الحتة الفاضية. تعال تعال، احذف احذف. بعد عمري انت، بعد عمري انت. تعال اديني القاضية في الحتة الفاضية. يلا مشينا خلاص. اطلع من المكان ذا، اطلع اطلع اطلع، امشي. ابو سرور ابو سرور. هيا هيا الطيور، هيا الطيور. ما بتعرف ليها خرطة. Gotta get aboard that ship. Hold on. Be ready. هذا اللي مدوخنا. انت بقى اللي مدوخنا وراك. اه باشا انا اللي مدوخكم. يا سلام. What are you going to do about them? You're just one of Excella's playthings. It was your master was One more time. What are you going to do about them? All right. I'll handle it. Use it. This. Won't you two just die already? You're making me look bad. Who do you think got this entire operation off the ground? Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore. Don't do it! I'm far beyond anything you could ever hope to become. Shit. I just had an extreme makeover. الله يقطع ابليس، تحول الكلب. ابو هنيدي هد اعصابك يا ولد. It's too dangerous. ايش هذه؟ We'll try to stop it. ايش هذه يا ابو هنيدي؟ هذا قلبك صح؟ يما قلبي، ايش فيه قلبي؟ قعد، ايش هذا اللي يرمي؟ خذ يا ابو هنيدي، خذ يا ابو هنيدي، اديله. والله اقطع ذراعك هذا الكلب، يخرب بيته غزني. لا تسرفين، لا تسرفين لين اقول انا بخي. هنيدي خذ يا ابو هنيدي، خذ يا ابو هنيدي، خذ يا ابو هنيدي، حش رجوله ويدينه وكل شيء فيه. يلا فيش في عصب. هلا Go such a rapid transformation. هلا، القلب النابض، القلب النابض في محمد هنيدي. بسم الله عليك، بسم الله عليك، متوحش. ايش في دفنه؟ هد اعصابك يا ورع. اوريك فيه الحين. خاف يوقف. ها؟ من اللي قطع البخاخ ذا؟ من حد بين؟ من بين؟ الغادرة وينه؟ هي الغادرة. خرب بيته. يا ويلها. نزلها، نزلها. وين وين؟ بسرعة بسرعة. شالها شالها شالها، خلاص خلاص. وش السالفة؟ أنا قلت عاد. يخرب بيتك يا الوسخ. اقطع اليدين هذه. يلا. شوف شوف الكلب، شوف الكلب وين جاء. عليه حركات. القلب النابض وينه؟ واه حيوان، كلبة ومارة. وين راحت البنت؟ ايش تسوي؟ هين هين يا كلب. حش دينك حش. ابترهن لك الحين. باقي وحدة. ايوه ايوه ايوه. اقطع على خيره. خلاص مات مات. وش الدينا ذي اللي تدق ريوس؟ ايه شو الصوت ذا؟ هد هد، لا ترجع، خذ تعال. غلط، المفروض اني اخذت الرشاش، بس يلا. ايوه قعدت. لا يكون السلاح قبل شوي تيت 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 كان دينا. ها ها ها، ليه ليه ليه؟ يضحك، هو يضحك يا بارد الدم والاعصاب. ارجع للبحر ان شاء الله ياكلك القرش. الله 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 الله، القرش ما يمدي عليه القرش. ابو هنيدي، ابو هنيدي، ايش فيه؟ لو بقيت هنا لهمني. اطلع اطلع اطلع. ايش يدينك هذا؟ يلا يلا. اي ايش فيه ايش فيه؟ بسم الله عليك. Tell me what you're planning to do. Damn it, Bella! I guess it wasn't worth the good stuff. Excella. Where is this facility? Answer me. What is the Ouroboros project? You say yeah. Wow, you two are just on top of everything, aren't you? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it. What's changing? What are you talking about? Is it the Ouroboros project? Is that it? No one can stop it. Ouroboros is about to change everything we've ever come to know. Chris! Chris. You're Chris. What's so funny? How do you know about me? All your answers await ahead, Chris. In that cave. If you can survive long enough to get them. Dying's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed! We're wasting time here. Chris! Poor bastard. Now what? We keep going. خلصنا chapter 3، المرحلة الثالثة من chapter 3. طبعا عدى بسرعة، مر بسرعة، يعني لدرجة انه ربع ساعة بس اخذ معي، فبنكمل. مكملين المشوار، الله لا يعوق بشر. امشي كمل. خلصنا على ابو هنيدي، بصراحة انبسطت معه والله، خذينا وعطينا بالكلام. ايه مثري ذا مسدس على كيف كيف، بس دقيقة. بازوكا 10,000 كانت ببلاش اول جيم في البحر، راحت عليك. خلك خلك خلك. اوكي نعم، تبي تطورها بكيفك. يلا ليه تسوي الحركة دي؟ عشان اذا سويتها تلقائيا يفللون الطلقات لك، فصارت 37. ادعس ادعس يا شنب. This is the place he was talking about. That's the boat the woman used to get away. So, you two are really going to go through with this? Yes. This is not just about Jill, but the Ouroboros project as well. I guess there's nothing I can do to stop you. I will call HQ and try to get the withdrawal order rescinded. I will also try to get you back up. Try not to get yourselves killed. طبعا بداية chapter الرابع، طبعا زي ما شفتوا هذا الكهف اللي قال عنه ابو هنيدي قبل لا يودع الملاعب. فخلونا نشوف وش سالفة الكهف هذا، ماذا يوجد هنا؟ بالله شو يذكركم فيه؟ أمانة شو يذكركم فيه؟ يذكرنا في أحد المراحل في The Evil Within لما تكون داخل في كهف نفسه بالضبط. يلا يلا مشينا. هذا القارب اللي كان عليه صديق منو؟ صديق منو؟ صديق محمد هنيدي. كمل مشوارك. Excella. You've heard it before? That's the name of the director of Tricell's African division. Do you think she could be connected to Irving? It's possible, but I don't have any proof. Tricell. If there is a connection, what does that mean for Africa? Not sure, but if we keep going, we're bound to find out. True. Let's move. خلا ايوه. You grab it. Roger. والله اني في عازتها بيني وبينكم، بس يلا خلها تاخذها. خاف يطلع لي واحد الراس ويتحول لم توهق فيه. اصبر اصبر، اعطى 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 اعطى. I owe you one. هي اللي تعالجني دايم، ما تقصر، جزاها الله خير. اعطى اعطى، صدقه صدقه. I owe you one. صدقه عني وعن والديني، خلها تاخذها يا رجال. خريطة. أنا لاحظ إني غلط إني أشغل الخريطة دايم، تاخذ حيز من الشاشة، المفروض بس أشغلها عشان أستدل المكان بس، بعدها أطفيها. الله ذكرتني في المخيم، مخيم القاعدة. يا الله ذكريات. بالمناسبة طفيت المايك هذا ورجعت مايك ال Blue Yeti، أحس إن هذا أصفى. تبي مكان. وش هذا؟ وش هذي؟ وش السالفة؟ تعالي تعالي تعالي. الله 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 الله، عناكب. وش هذه؟ حشرات. يا ليل. تحداهم يجون هنا، مديهم. بروح تحت حبيبي، في شيء تحت. الله محم، صح؟ يجي محم اغراض. ايوه محم اغراض، تستاهل. يلا ولا حركة يا خالي، ما يمديهم يطلعون. انت فيك خايف؟ باخذ الاغراض دي وسطرهم. كم وحدة كم وحدة؟ لا لا، في شيء هنا. يا ليل الليل. ازرف عيني عينك. ما يخلصون ما يخلصون. امشي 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 امشي. الله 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 الله، وش النطة الجريئة هذه؟ خرطي ما يخلصون. اقول يا ليل الليل، راحت اعطتني حقة الرشاش. Help me. يلا حلو، فيها جائزة. Okay. ها؟ جاب المسدس هنا؟ وش جاب الرشاش هنا؟ مشينا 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 مشينا. حشرات كئيبة يطلعون من الأرض. لا لا ادري تقولون عبد الله شو تسوي؟ الله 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 ابعدي. الحشرات الضالة. يا عمي يا عمي تعيش وتتكاثر. حط رجلك يا ولد، توقف للحشرات ذي. الله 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 الله، شو ذا الكهف كبير. يا ساتر والله الكهف كبير يا شباب. تشوفين انت؟ قسم بالله الوضع متكهرب. فلنلزم الصمت والهدوء مؤقتا، يعني نشوف شو السالفة هنا. كهف كبير كبير، ولا يكون تجي فيه العناكب الحين من جديد. هذا اللي بيطير رصاصي. دقيقة، من العدل والإحسان إنك تعطيه البنت. تخسي والله نمحها. هاتي. عشقي عشقي بس لا أكثر. إيه طيب، الماجنوم هذا مسبب زحمة. ولد ولد شو ذا؟ خلاص اوف، خريطة ما تشتغل هنا. انزل بسم الله. وينها؟ ضعيفة ضعيفة مسكينة، ما عندها الا انا. الله يستر الله يستر. جثة. الدرجة هذه ثقيل. هلا والله القرنقش. القطي معي مو بس انا لحالي. اشوى اشتغلت الخريطة. يلا اوف اوف. لا حول ولا قوة إلا بالله. بخير بخير. فرقوا شمل الأحباب. لا حول. الحين من يعطي الأغراض اللي معي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي على من حال بيني وبينك. منو؟ وينه وينه؟ الله يعين الحالي الحين. شلون الحين؟ من يفزع لي لطحت؟ ليل الليل وين اروح؟ بنت. دقيقة دقيقة، اي من هنا. الله الله يعين الله يعين الله يعين. ارقد انت وياه. احا غزني، ما عندي احد يساعدني اصلا. يا ساتر يا ساتر، يا حليله تساعدني وهي هناك. والله انها كفو. خلاص ودع ملاعب. وريكم. توفى كريس، راح من صيد امس. يلا انا اوريك فيهم الحين. انا اوريك فيهم. ايه عارفين. بخير وصحة وسلامة، بس الله يستر من اللي بعد شوي راح يطلع لي. احرقهم. الخطة الأولى الإحراق. أيوة تعال كلكم أيوة كلكم أيوة. شو السالفة؟ في واحد كلب حذف ديناميت. يا ولد اذكر الله. هذا وينه؟ وين ذكر الله؟ خلاص صديق تعال غزني. وينه؟ اضرب. يا ساتر انا ولا افدغ هذا. اذا ما حد ساعدك تموت. السالفة كذا. اصبر. بخير وعافية. انا اعالج نفسي اول شيء. حلو. عالجت نفسك الذيب. يلا حليلة هي تفزع لي وهي فوق. اجودية ان شاء الله. وين الكلب اللي هناك؟ ايوه كلب. ايوه كفو. يا حيوان ذبحته صح؟ خلك. كيف الحال؟ عساك طيب؟ نوريك فيهم الحين. المزح خلصنا منه، الحين وقت الجد. يا ويلكم. عصبت. ايش فيه؟ بنريحنا بس. استناني يا حياتي. لا! ليل الليل. من وين جيت انت؟ منظف المكان انا يا ولد. ارقد. ابو دودة وينه؟ ابو دودة مات غريبة. شلون مات؟ اي والله مات. ليل الليل. الحمد لله على السلامة. وينت بس؟ صارت معارك طاحنة، ذبحوني مرتين. شدني بدونك ضعيف. ساعديني. يلا اكنز قرنقش، دراهم، مراهم، فلوس، تغني النفوس. يلا بس خلاص. انتبه لا تصير فينا زي الحركة اللي قبل شوي، حركة الغدرة. لا خلاص، حسبي الله على العدو. استانستين. استانسي. استانسي، خوذي خوذي خوذي. لا خلاص. Come on! Okay. طيب واضح اني هنا لازم اروح هنا. ايوه. Hurry! Hurry! Sheva! Roger. هاي الكلاب حاطين لي فخ. يخرب بيت الحشرات الغريبة هذه. خليها خليها خليها. هلا والله في الحب، هلا والله في الحب. حبيبي انت بعد عمري. نقط من هالجواهر. انا ليش اعطيتها رصاص انا؟ ليش اعطيتها انا؟ ما اعطيتها عبث، اعطيتها عشان تساعدني. خلت تشوف امور الشباب اللي هنا. شوفوا شوفوا طلبات الشباب ايش يبون من مشاريب. ليل الليل. الله. يا الغدرات. تبي help me. يلا تعالي بس، تعالي تعالي تعالي. كيف الحال يا شباب؟ ليه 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 ليش التثبيت هذا؟ سامحنا يا قبطان، احنا اصحاب بس الشغل شغل. اقعد، وش الكور هذه؟ كراش باش. وش السالفة؟ يا ساتر يا ساتر، انا مع الكور هذه مع الزومبي. هنا امان يعني يا مسكينة يا ضعيفة. لا ما يمديني عالجتها. خرب بيتهم حولنا وحوالينا. تعالي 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 تعالي. الدار امان هنا، ها؟ الدار امان، ارقد. لا تغز لا تغز لا تغز، لا اغزك الحين. خذ علمك شلون تغز يا كلب. وش ذي؟ ايوه وش تسوي هذه؟ ها؟ ما فهمت شيء. تفتحنا الباب. ها؟ تسكر. يا ليل الليل، لازم بسرعة. يلا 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 اخلصي. والله يبيلها. ايوه ايوه يلا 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 يلا. النحشة. الله يستر الكورة الملتهبة هذه. كراش باش، مرحلة من مراحل كراش باش هذه. يا ليل الليل، ان شاء الله اني بخير. مع السلامة مع السلامة. اصلا الباب سكر. وينك رايح انت؟ ارجع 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 يا معود. ما محها ما محها طب وعلاج. شهدنا الحالة كسيفة. خلاص الحين المحاولة الأخيرة. عشت كان بها، مت خلاص. نكمل الحلقة اللي بعدها. والله هذه صعبة. هذه شو أصعب من كراش باش هذه. أيوة تعالي تعالي. أيوة شو السالفة؟ تعالي تعالي تعالي، الحمد لله على السلامة. قسم بالله الحين اسعد بشر احنا. دقيقة. قسم بالله ان الوضع متكهرب. الله ستر علينا ولا كنا توفينا. Come on! Okay. Come on! Okay. Come on! Forget it. طيب شوفي، خلينا شيء، تركنا حاجة هنا من باب الحيطة والحذر. انك تروح تترك شيء هذا صعب ترى، خصوصا في الالعاب اللي عليكم. لا تخافون، انا داري في ملزرزين يقول عبد الله ترى الرصاص انت تطير، عبد الله حاسب. حبيبي اذا The Evil Within اللي الرصاص فيها شحيح، يعني يلا باليلا تلقى لك رصاصة رصاصتين امورنا سالكة فيها، فما بالك بهذه اللي الرصاص فيها اكثر شيء. اللعبة تبي كذا، تبيك تخلص رصاصك، تبيك تخلص رصاصك وتصير للعبة لذة اذا الرصاص قليل، عرفت كيف؟ بسألك سؤال، اذا رصاصك كثير شو بستفيد؟ يصير اللعب سهل. ايوه واضحة واضحة. يا ساتر، لا حركات ما لها سنع. اخلص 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 اخلص، اطمر. مسكيني مسكيني. ايه تلحق ما تلحق، لحق. يا ساتر مكان يخوف. تعال تعالي. بخاخ جميل. شو الدرج هذا؟ من وين طلع؟ اوف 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 اوف، حيرتونا معاكم، وش السالفة؟ وضع مرة ما يساعد يعني. ناقص، تدري من يطلع؟ ناقص من يطلع؟ ناقص يطلع ابو راس الصندوق اللي بذي في الوذن. تكمل. تعالي خلينا نشوف شو السالفة هنا. يا ساتر كأنه صوت ذيابة. بس وهذه سالفتكم؟ اقعد. ايوه You grab it. Roger. Come on, take it. Okay, Roger. ضعيفة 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 ضعيفة. أنا عندي خير والحمد لله. المكان أحس إنه متاهة. يلا الحين ننزل تحت. اقعد. وين يا ولد الحين نروح؟ نسيد يلا. ها يا ليل. يلا يلا. هي طاقتها كلها، انا طاقتي تعبانه. يلا هي بقت هنا صح؟ شلون انا بجي هنا؟ طيب شوف المكان اللي هنا شلون توصل له الحين. تعقيد. اي تعقيد. الدرب اللي هناك اجل. يلا يا رب انك تسهلها، يلا يا رب انك تسهلها. من هنا. الحمد لله، الحمد لله. اخلصي. وش صار؟ بس؟ لا زين فتحنا طريق. واحد ثاني حقتي. تعالي ندور الثاني هذا وين طلع بعد. الله الله حقي مقي. سلاح ثقيل. يا لطيف المكان ايش فيه؟ انا جاي من هنا. احشر العلم. هي شلون جت هي؟ صح وفتح. يا ساتر ايش فيك نسيت؟ تغير المكان. ايه انا اقول في شيء صاير. تلخبط الورق. تعال تعال تعال. يلا هذا وش وراه بعد؟ اوف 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 اوف. حسبي الله عليكم. في حفظ هنا. نروح نبيعها بعدين، ما عليك. خلينا نخليها بعدين. اسمع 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 الاصوات. اقلط يا ولد، حياك الله. نستناكم يا شباب. انا شفت في السقف في جوهرات، مجوهرات في السقف، شفتوها؟ قينن. اقعد اقعد. وينهم اصلا؟ الفسقه شينه ترى، للمعلوميه. القاضيه، اديني القاضيه في الحته الفاضيه. فسقه شيني. نام يا شاطر. لا تغز. خلص. غريبة، شو يسوي ذا؟ انا نفعك الدرع الحين. اخس من هذا؟ بسم الله عليك، بسم الله عليك، عركبناك. خذ يا ورع. احح، ارقد. هي كفو كفو كفو. ايوه الله، امرح. بغى يغزني، شفتوه؟ حيوان. تعال تعال تعال. اللي بعده. You grab it. هذا حق الماجنوم. You grab it. Roger. I need ammo. Use this. لا والله مو حق الماجنوم. يلا يلا، من اللي يضرب ذا؟ من الحيوان هذا الكلب اللي ما تربى؟ وين الرجال يقول انا؟ وين دقيقة، وينه؟ وينه يا بنت؟ شوفينه. وين اي هناك. خلى النغمة تطفي هذه الحين. في غيره، خليه يولي. خلينا نشوف البوابة هذه. يلا. الحين بيرتفع فوق. اوه الله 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 الله، تعالي تعالي تعالي. انت ياسر الحين هنا. ايش صار؟ يا ساتر، موقع جغرافي جديد. ما جيت هنا، ما قد جيت هنا انا. هو الدليل، ها شوف، اخليهم يعني لو جيت هنا خليتهم. خلها تاخذ. يا الله، يا زحمة الاغراض اللي عندي. شوف شوف شوف، استغل الموقف. عطى هذا، عطى هذا، بعدين خذ هذا. عشق، خلك استغلالي، عادي عادي استغلها. خذ هذا. ادري انها تطالع فيني الحين تقول وش الانانية هذه اللي عنده، ليش هو كذا؟ ليش هذا بخيل ما يعطيني؟ انا كذا اتعامل معها بالطريقة التي تناسب تطلعاتي. انا لي تطلعات في اللعبة. يلا. اوف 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 اوف، ما يمدي نروح تحت. تعال تعال. يا ليل يا ليل، واحدة بس باقي الثانية، وين نلقاها الحين؟ نحصلها ذي الثانية. وين؟ وين القطعة الثانية؟ اقعد! البنت راحت فيها، البنت راحت فيها. شو السالفة؟ ليه شو السالفة؟ ليه طلعوا يوم جيت هنا؟ معناته القطعة هنا، معناته القطعة هنا اللي نبيها. نام نام، لا تزعجنا يا حشرة يا كئيبة. تعال ايش فيك؟ شو السالفة؟ في واحد ضربها. طيب خذ القطعة دي، ما يمديك، ما يمديك. تعالي تعالي بس. يلي حنا والحشرات هذه. شو تسوي انت؟ اخذ القطعة ذي ولا اتوقع هذه؟ لازم تروح تحتي. خلها تروح تحت. تركوني راحوا للبنت. زين يلا فرصة. الحقها اذا فيك خير يا الزومبي. تركني. طيب تعال لي انا، ايش معنى البنت؟ غبي الزومبي على غير العادة يعني. يلا ماذا سيحدث الآن؟ هوبا، فتح الحين الدرجة اللي كان مسكر أمامنا. طيب okay. بسم الله عليك، ايش السالفة؟ تحس البنت بعد المرات يا أخي غبية. يلا يلا تعالي تعالي، هذا كان مسكر، تعالي. ها اوف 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 اوف، الله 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 الله. اخلصي. عرفت وين نروح الحين؟ يلا مشينا. خلصت خلاص. الله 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 الله، هذه ما ماتت. هي ليل الليل. انا اشوف اللغم حطوا لي، اقول شو السالفة؟ عارف اللغم هذا يستخدمونه المننا من بعض الحبايب. ايه كفو كفو كفو. يلا يلا، انت يا امهم، هي امهم. اقعد اقعد، تعالي تعالي ساعديني. ليل الليل، والله بستخدم هذا عاد خلاص، هذا دوره. زين اني ما استخدمته. يا ويلها يا ويلها يا ويلها، طاحت طاحت طاحت. لا المكان غلط. مكان غلط اللي طاحت فيه. حسبي الله عليه. قعد قعد. الله، هاش ولا كلمة. لا مرة ثانية. وخري وخري وخري، قسم بالله انها جاية في مكان مزحوم. لا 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 حبيبي، لا مفر من العدو. انت وياه الحين. ها ها ها، قعد. ايش فيها عصبت؟ طيب من زمان شكلها ما تموت. الله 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 الله، بسرعة بسرعة، ورانا ورانا. لا تطلعين ورا، لا تطلعين ورا، سوي نفسك ما تدرين. تعالي. يا ساتر، متنا متنا. شوف الإعادة وين، شوف الإعادة وين. أيوه، ما راح اتصارع معها، ما راح اتصارع معها. لا لا لا، اتركيها اتركيها اتركيها، حرام حرام، خليها تعيش خليها تعيش، حرام. هذه نفس، ايش هي؟ هذه نفس، خلاص خليها، حرام. ادري ادري، تعالي تعالي. الحين الازرار الازرار النكبة. تعالي بسرعة. ايوه يا ساتر، من الاول يا حبيبي، من الاول، وفر ذخيرتك. زين الحمد لله. تعالي اخلصي. The preparations are almost complete. Then we can leave. Good. You know, I was surprised Las Plagas was such a success. When you first arrived, I had my doubts. And now Ouroboros is complete. Your position at Tricell is secured. Oh, I have my eyes set on something much bigger. You'll be needing a partner, right? Someone suitable to join you in your new world? I believe I've proven I'm worthy, haven't I? Perhaps you have. It appears your old friend, Chris Redfield, has come to pay you a visit. Do I sense concern? The plan is in its final stages. I will not tolerate delays. Superior breed creating a new genital virus you use to become a god. That right is now mine. I believe I should thank you, Spencer. وصلنا الآن إلى نهاية الحلقة السابعة، طبعا المرحلة الأولى من الشابتر الرابع خلصناه، ونلقاكم في الحلقات القادمة. لا تنسوني ملزلزين، لايك ليكو فافريتو، واكتبوا تعليقاتكم بالأسفل. كان وياكم كبير الملزلزين من قناة ملزلز، والآن كالمعتاد نطفي النور ونخمد. خلصنا؟ لا ما خلصنا طبعا، أكيد معروف عندنا إنارة فوق عليا. أوكي الآن خلصنا. السلام عليكم.